Bon، صحاب حاجة essentielle في هاد الدنيا، ما نقدوش نعيشوا بلا بيهم. عندك صحابك اللي يبغوك، عندك صحابك اللي تلقاهم في وقت الشده، mais des fois يصراو des moments اللي تولي تقول كيما par exemple كاع عندنا هذاك الصاحب اللي مبوشي، يا مبلع، ما يفهمش حجره والو، حاجة بيضاء يقول لك لا كحله. الله يبارك، دارهم شابه. دارهم ما شاء الله خويا. وانا عجبتني بنتوره الزرقاء، بصح كي شابه. بنتوره الزرقاء؟ اه، بنتوره الزرقاء. خضرا خويا، خضرا، هذه خضرا. هذه زرقاء، كيف خضراء هذه؟ خضراء. ما راكش تشوف هنا؟ شوف، ما راك تشوف، هذه زرقاء. قول والله لك تشوف فيها زرقاء. زرقاء. خضرا انا على الشيطان. انت اللي راك تقول زرقاء، شوف منا، شوف كيف هذه زرقاء. ما راكش تشوف باللي انا خضر؟ انا حيط خضر، تفهم تفهم. كاين ثاني هذاك الصاحب اللي ترسل له message قد l'Algérie يومين وانت تكتب له باش à la fin هو يرد لك OK. OK. كاع هذاك ال message ترسل لي غير OK كاع هذاك. وقعدنا هذاك الصاحب اللي مين يعيط لك بوك يبغي يدير لك les problèmes، هو عاش كاع حياته على جال هذيك الدقيقه. مانيطا تبان لي راه فيها problème. شارجيتهم؟ اه، صبرتي صبرتي. او بويا، صبرتي. الو، oui بويا. اي، عاتشو كارو، عاتشو كارو، عاتشو كارو، ايه كسرت لا ولا عاتشو كارو، oui. اتشو كارو، oui، اتشو كارو، oui. كاين ثاني هذاك الصاحب اللي يبغي يضحك، مسكين هاكا يبغي يضحكك، الحلم تاعه باش يضحك mais يفشل يعي. تبغي تقول له حبوك حبوك حبس، ما تحب بالله فمك ما تهضرش حبوك. عيط الميلود مولا مسكين. الو. الو، oui صاحبي، اسمح لي نوضتك دروك هاد القيس، بغيت نحكي لك واحد l'histoire بالخو. قال لك واحد النهار واحد السيد عند طبيب، يا طبيب طاه واحد الدواء، قال له شربه من القهوة في ميزك. شا قال لك؟ قال ما عندناش قهوة حنايا في الحومه، نشربها مور الجامع، معليش. قتلتني بالضحك خويا بزاف. واه، ايه من بعد. Parce que مسكين يغيدك، ما تنجمش تقول له اسكت عليا، عيتني فشلتني، ما تحلم بهذاك النهار اللي يجي ودير له كيما هكا باش ما يزيد. الو. الو، oui ميلود، بغيت نحكي لك واحد l'histoire بالخوف. قال لك واحد السيد كان مريض عند طبيب، ايا الطبيب عطاه واحد ال sirop هكا، قال له زعما شرب زوج مغارف مور الفطور، في ميزك. شي قال؟ عندي غير مغرف واحدة في الدار. الو الو. عيط لي على 2 تاع الصباح باش تحكي لي هاد الحكاية؟ عندك الزهر. إيه، غير مشيت صاحبي ما بغيتش نضربك. مالك مالك، عيط لك. Déjà غادي اليوم غادي déjà. وانا الصاحب اللي محيرني، اللي باغي يخرجني من عقلي، اللي يتبع les mangas، يا ربي les mangas تبعهم قلب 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 من قلبه. مالهم صاحبي مانجا؟ ما عجبوكش؟ آه. لك شفرة، روح وراها شفرة تاعي. وقعدنا هذاك الصاحب اللي حياته كاع راحت les jeux les jeux. او هذا كي راك داير، هذا كي راك تكونيكتي، كي راك تلعب ال jeu وقيلا، parce que justement جيت نهضر لك على jeu تاني Resident Evil، ديك الساعة شته طاح كي داير jeu، طاح كي داير graphisme fort، jeu fort، ال animation fort بزاف، وزيد GTA 6 غادي يخرج GTA 6. جاني gamer كاع فرحانين كاع. غادي جيت نهضر لك، شوف شوف تشوف بالك ويتا Tomb Raider يخرج، شوف شوف حبوك. غادي تسكت ولا ما غاديش تسكت؟ كيما في GTA. تسكت ولا لا؟ كاين هذاك اللي عايش زايد في هذه الدنيا غير باش يتعلق فيك، يبغي يتشبط، وانت تقول له وخر يدك، وخر يدك، ما كتفي، وخر يدك، ما توشينيش ما توشينيش ما توشينيش، راك تفهم، ما توشينيش. سمحونا على هذيك التصاور تاع العام اللي فات، انا فكرت عندي souvenirs. هم بقول لك غير ديك دراهم. بصح صغل هادي. هم بقول هكذا. ايوا، صغل. هاك عيدك، هاك عيدك، قعدوا غير نهضروا ولا كيفاه؟ مالك؟ وكاين une catégorie حيرتني حتى الان، تلقى واحد جاي واعر مش عوج، ما على باليش انا، اما لا كي دخله لداركم قدام بوكم عرفت باللي حيرني سيد ولا كاع بنادم واحد اخر. اسمعني اسمعني، بركا ما تزير في وجهك، غادي ندخلو للدار ويا وما كاع سقم روحك باش تفهم، سقم كاسكيتك، طلع سروالك، بركا ما نبهدل، سقم روحك شويه، سقم روحك، روح. قلنا نهضر مع مبغاش كاع يسقم روحه كاع. السلام عليكم. ايه، الله يبارك، هذا هو صاحب ولدي، راه باين مدين وباين ولد فاميليا. الولاد اللي يتكلوا عليهم. تفضل ولدي، تفضل، ريح ولدي، ريح، تفضل. الله يسلمك الحاج، الله يسلمك، صحيح. يفشلني هذاك le moment تاع كي تلعب مع صاحبك فيفا، يماركي لك but ويهبلك ب ralenti، يقعد غير يعاود لك في ralenti، فهمنا. صح، قول الصح، يستاهل يستاهل. يستاهل، صح. راك واجد باش تخسر؟ خسر، انا gardien تاعنا ما جاش. صغل هادي، صغل، تبع معايا. صح، فوت، صح. ايه، ميسي ميسي بالبصح ما يديرهاش هذيك، صغل ralenti. صح، شتك كي ماركيتها. إيه، صغل ralenti. خلينا نلعبوا، مالك؟ ها خلينا الوقت. اوه كارثه. فوت فوت، راني نهضر معاك، فوت. وكي تجي تشوف قعدنا هذوك الصحاب، ماشي صاحب، صحاب اللي يزعقوا على القصير تاع الجماعه. علاش القصير ما يعيش حياته؟ ما يعيش، لا. oui خالد، oui شاشرو كي راكم؟ oui خالد، اوهو، تسمع، وانا وين ريح؟ اعطيه كرسي. هاك. وكاين هذاك ال catégorie هذاك تاني، يا ما على باليش كيفاش يخير قشه، يخير واحد القش تبان لي ما عندهمش مرايه في الدار ولا ما على باليش. السلام عليكم. او جيت. oui حوما لي حو. ايام بعدين. Bon، وصلنا déjà la fin تاع la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله نكون خفاف عليكم. ما تنساوش ديروا abonner في la chaîne YouTube وديروا j'aime صغير، بارطاجوها لا تبغوا ولا ما تبغوش. كانوا معاكم les frères قاده وميلود. هذا ميلود، هذا. كيف كيف، وعطونا رايكم في les commentaires، نتلاقوا la prochaine ان شاء الله.